هذا العجين هذا des fois كاع ما يعطوهناش في الادوات المدرسيه. اين تزيده كيما هكا غير باش كنا غير باش نلعبوا به وصاي. اوهو القريصات، هادو القريصات كنا نحسبوهم دراهم. وكاين تاني الخشيبات هذوك تاع les jeux طوال. اوه هادو شريكي سعد اللي ضربه بهم المعلم، يضربك بهم ضربه يبعتك للانعاش direct. هذا الغيراء الوحيد اللي ما يلصق والو، خدمته الوحيدة يدفق لك في المحفظة ويخربطها لك روينه روينه. هذا الطباشور ولا الطباشير، هذا كنا نشرو غير على جال المعلمة، كي يكملها تقولنا من لديه طباشور، تقول انا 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 انا. كي تعطيها طباشير تحس بواحد الفخر شريكي. اي كي تروح للدار تروح direct عند امك، امي اعطيت طباشيرا الى المعلمة. هذا هو ال fond de teint تاع الشيرات، ما كاينش كاع ما كانوش يسمعوا به، هذا وقلب. هذا المدوار اللي jamais صنع دائرة، تحطها في مركز دائرة، حاجة الاولى يتقوم لك مركز دائرة 2 سنتيمتر الى الاسفل. الحاجة الزوجة قلم رصاص ما يركبش وحده هنايا، لا قدير معاه morceau كاط ولا ستيل ولا كش حاجة ولا سكوتش تقضبه ولا فاهم. والحاجة الثالثة والاهم كي ديرها في ال cartable يعطيك بدقة للظهر. هذا المقص يشريه لك باباك من بعد يديه لك يحسن به ال moustache.